من الوزير بوريطه يشوف من حالنا حنا العالقين في هذه البلاد. 3 شهور عندنا المصاريف بزاف، وزدتي حتى السوق ديال الخطوط الملكيه، طلق لينا كاع الشركات يجيو باش تكون المنافسه. راه حنا غير دراوش 8000 درهم ولا 9000 درهم تيكيت، راه بزاف. راه تنطالبوا نقصوا لينا شويه من التيكيت. هذا هو الميساج اللي باغي نوصل. السلام عليكم، كنهضر معكم من هذا المنبر. الله يجازيكم بخير. حنا الناس ديال الجاليه راه حنا مكرفسين ومعذبين. حنا الناس هنايا ملاحين وما كاين لا تباعد لا والو. حنا الناس شوفوا الحاله كي دايره، وهنايا حنا مقطعين البي ديالنا. واللي جينا دابا هنا باش نشونجيو قال لك اسيدي خاصكم تزيدوا الفلوس. والناس مكرفسه. انا كاين اللي باقي 3 شهور والوليدات ديالهم تما هما هنايا. واحد الحاله يرثى لها، واحد الحاله يرثى لها. معذبين 5 شهور اخويا وحنا معذبين. دابا منين جينا ما عرفنا حلقه، كلها كيلغي بالغاه. هذا لا اخويا ما نكذبش. 5 شهور اخويا البي قطعنا علي روتور، وقالوا لنا عندكم محلول حتى شهر 10، ودابا راه كيتكرفسوا علينا. عينا هذا لا ما عرفناش ما عرفناش مع من دابا حنا في هذا الشيء. والله العظيم حنا الجاليه المغربيه في ايطاليا، حنا ناسيوناليتي ايطاليان. انا جنسيه الناس الجاليه. الله ينصر سيدنا. هادشي اللي دايرين هاد الناس راه مكرفسين علينا. كانت عندي الطياره اللي دوز مع 12 ونص البارح. مشيت للمطار شديت طاكسي ب 10000 ريال. يا با تران يا غيال يا با ترانسبور. مشينا شدينا السيرفيس. ملي دخلنا قال لك ما كاينش لي فول، يا با دي فول لي دوز. رجعنا قال لك نبدلوا لكم البيي، عاودوا تزيدوا وما عرفناش البيي وقتاش. دابا انا هذه دابا انا عندي الاوتو وعاود تخلص البيي، وعاود ثاني قال لك تعاودي تخلصي ثاني. ودابا مشيت للمطار بور ريال. هادشي ما فهمناش. يديروا معنا حل وصافي. اشنا نقول راه عييت، راه 4 شهور وانايا هنايا وباغا نمشي ومريضه وعييت. بركت عند اختي وعييت بزاف. يا ربي يديروا معنا شي حل، وعييت بزاف. ما عرفت بغيت نخلصو، ما تيقولوا لك حتى شي حاجه الزحام وهادي. وعباد الله حنا باقيين كنتسناو. عييت اخويا، يا ربي يديروا لنا شي تاول تاع الخير. والله عييت. حنايا اخويا محبوسين هنايا من شهر 2، وحنايا محبوسين قطعنا. وملي كان هذا الحجر الصحي جلسنا، ولكن ملي طلقوا دابا انت كتشوف حنا 3 ايام وحنا كنجيو من الصباح. اليوم انا من 5 ديال الصباح باقي ما كاين والو، ما كاينه حتى شي حاجه. كنجيو من الصباح حتى العشيه ما كاين والو. الناس هنايا بزاف قال لك مريزيرفين، وزادوهم في ليبيي، زادوهم في الفلوس. يعني على شهر 7 الناس مقطعين من شهر 3 وشهر 4. حنا دابا باقيين ما عارفين روسنا، لا غنقطعوا لا غنمشيو لا طيارات لا والو. باقيين ما مفسرين لينا حتى شي حاجه. الناس كلها راهي كتسوفري هنايا. راه حنا مرض كناخذوا الدواء ديالنا. الناس مساكن مسامحين في خدمتهم تما. باقي الكراوات كتجمع علينا. كلشي حنا كنعانيو بزاف، كنعانيو هنايا من الصباح. حتى واحد ما كيعطينا حتى شي معلومه. ما كاين غير الدافع، دفعني ندفعك. ما كاين ما عطينا حتى شي حق هنايا، ما عطينا والو كاع. هذا هو اللي كاين اخويا. L'agence royale à Maroc, et on attend là depuis des heures, si c'est pas depuis des jours. الناس كبار ما حشموش على هاد الناس كبار باش يدخلوا هما الاولين. داروا لنا بحال دي سوفاج دي موتون. ما كان مع من تهضري، ما كان مع من تفهمي، وشدوا من عندنا وتخلصوا من عندنا. دخلنا عليك بالله اش خاصنا نعملوا؟ Et des rendez-vous sans rendez-vous. واش نبقى حنا نتسناو برا؟ سي با نورمال. سي با نورمال. تشالن غنبقاو pendant 2 heures, 3 heures, 4 heures. La Covid-19, regarde la Covid-19. On est là, on est un sur l'autre. C'est pas normal, Sidi, c'est pas normal. C'est vraiment pas normal. C'est inadmissible. C'est inadmissible. Le citoyen devient comme un objet, comme rien du tout. Il n'est pas considéré. اسمح لي يا سيدي، سي با نورمال. ملي كتوريو التيكي كيقول لك واش غنديرو، حنا ما عندنا ما نديرو. Non, moi j'ai déjà pris un billet. J'ai déjà pris un billet pour le 11. Elle me dit de revenir pour renouveler le billet. Je suis revenu, j'ai vu un monde de fou. ما نقدرش ندوز. اش قلت؟ غنديرو باغ انترنت. ما يجيو بوال في انترنت، rien du tout. ما كان عليا غير نجي ونحضر. هاني جيت تاني اليوم. Voilà, شوف. Et normalement, il est censé d'avoir un vol le 15 ou là le 16. إلا ما جيت أنا نتزاحم مع هاد الناس، qu'est-ce que je vais faire؟ هي ما غاديش نسافر أنايا. Pourtant تخلصوا من عندي.
Donc, il a transformé عندي. Je suis prioritaire. Je vais repayer encore. Alors, c'est encore la meilleure. Si je repaye, c'est la meilleure. Mais quel mouchkine. Je repaye. Allah, غندخل فرنسا. أكترية. عندي البنية ماتت ليا برا. دونك سكيفي الحرة فيا. وربي اللي علم بيا. سمعتيني؟ أما هما ما مسوقينش. هما خصهم يدخلوا الفلوس. لا كاس. صافي. Je n'ai pas assisté du tout. Et j'essaye à tout prix de partir aujourd'hui. Il était convenu que je parte le 11. Finalement, le 11, 12, 13. J'essaye aujourd'hui de partir le 15. Le ministre de Galhal, le gouvernement Galhal, le vol, il est pour le 16. Donc, si je ne pars pas le 16, je partirai le 17. Wallah, rien au salon de troll. C'est tout ça, c'est libre. ماشي نديروا لنا بحال نتسناو حنا الاخرين كيفاش. Voilà Sidi, c'est tout ce que je dis. Merci à Sidi. طول عمرك. السلام عليكم. الضرر اللي عندي انا عند جميع الناس اللي ضعاف واللي ما عندهمش واحد المستوى مادي شويه طالع بالنسبه لهذا مخلين مثلا لي جازونس الاخرين باش يعاونوا دايرين هذه ديال الدوله ديال لارام. يعني ما كاين واحد الغموض هنا، كاين بزاف ديال الحوايج الناس كتعاني على الفلذات الاكباد ديالها، ناس حاصلين لهم غير دابا مثلا انسانه عندي انا في تركيا باش تجي لهنا باش غادي نجيبها باش غادي هذا المشكل يفتحوا لي جازونس اخرين باش الناس تجي والله سبحانه وتعالى راه دار لينا هذه الجائحه هذه باش ربما نتآزروا بعضياتنا نديروا واحد التضامن واحد التآزر من جانب السلطه ولا من جانب الدوله ولا من جانبنا حنا كمجتمع مدني. هذا الشيء هذا ما تيبشرش بالخير، الانسانيه غادا تنعدم نهائيا. هذا واحد المثال على الانسانيه، هذا غادا تنعدم.